تريدين التخلص من السعال في 3 أيام فقط؟ جربي هذا الشراب الطبيعي والسحري للتخلص من الكحة والسعال. لعمل شراب التخلص من السعال والكحة سنحتاج للعسل. يفضل أن يكون عسل نحل طبيعي حتى نستفيد من خصائصه. سنضع مقدار ملعقة كبيرة من العسل. يمتلك العسل خصائص مضادة للالتهابات كما أنه مضاد للأكسدة. أضف إلى ذلك أنه مضاد للبكتيريا ويعمل على تعزيز الجهاز المناعي، كما أنه يمتلك تأثير مهدئ للحلق. سنحتاج أيضا في وصفتنا لزيت الزيتون. هي الأخرى رائعة جدا بحيث تعمل على تهدئة السعال. سأضع مقدار ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. كما ذكرت زيت الزيتون تعمل على تهدئة السعال، تعمل على تخليصنا أيضا من البلغم المتراكم في الصدر، كما أنها توسع الشعب الهوائية، وأيضا تعمل على تحسين عملية التنفس. إذن سأحاول خلط المكونين معا حتى يتجانسا، ثم سنضيف إليهما الليمون الحامض. هو الآخر يعمل على تخليصنا من البلغم المصاحب للكحة بشكل كبير، مما يمنحنا الشعور بالراحة. أضف إلى ذلك أنه يقضي على الاحتقان المرتبط بنزلات البرد. سنقوم بعصر الليمون الحامض بهذا الشكل، يعني نصف ليمونة حامضة، يعني تقريبا 3 ملاعق من الليمون الحامض. ثم سأقوم بخلط الكل جيدا حتى نحصل على ما يشبه الشراب. سأستمر بالخلط هكذا حتى تمتزج المكونات مع بعضها. إذن ها هو الشراب الذي حصلنا عليه. سنتناوله 3 مرات في اليوم، يعني مرة صباحا، وطبعا أثناء وجبة الغداء وقبل النوم. هو رائع جدا لتخليصنا من السعال، أو متى لاحظتم أنكم تسعلون قوموا بتناول هذا الشراب. تتخلصون من الكحة والسعال في 3 أيام وتشعرون بتحسن، بالإضافة لفوائد كل هذه المكونات التي ذكرت. جربوها وانظروا كيف تتخلصون من السعال بسرعة وبمكونات مفيدة جدا ومن مطبخكم. إن كان لديكم أي استفسار اتركوا تعليق أسفل الفيديو، وشكرا على المشاهدة.